مريم من الرباط، اهلا وسهلا لاله مريم. صباح الخير اختي دنيا. صباح النور، مرحبا. بارك الله فيك. عندي حريفات. عندنا نص كيلو ديال السميده رقيقه. نص كيلو سميده رقيقه. كاس ديال ال force. كاس force. بيضه. بيضه. كاس لاروب ديال الزيت. كاس لاروب زيت. كاس لاروب سنيده. كاس لاروب سنيده. واحد جوج خمارات. جوج خمارات. vanille. vanille. قشرة ديال الحامضه. قشرة حامضه. وتفاحه مقشره ومحكوكه في الحكاكه رقيقه. تفاحة مقشره ومحكوكه الحكاكه رقيقه. رقيقه. وشوية ديال الزبيب مقطع ومفزق في مزهر. شوية ديال الزبيب مقطع ومفزق مزهر. صافي كتجمعي الخليط وكديري داك الزبيب بالمزهر ديالو، كتجمعي الخليط وكتجمعيه بالماء. بالمزهر يعني. كيقدر يهز لك كاس الماء ولا اكثر، المهم على حسب الخليط. نزيدوا الماء يعني. ثقيلة على الكيكه شوية. نعم. وفي les moules هذوك ديال البيتزا. اييه. غير مشنفين، كديري القياس ديال معلقه ولا معلقه ونص فيهم. حتى تكملي وكتخليهم جانبا. كتشدي الحشوه اللي كديري فوقها، كديري جوج تفاحات صغار مقشرين ومحكوكين في حكاكه غليظة. نعم. كديري شوية ديال الزبيب مقطع. وشوية ديال الكركاع مقطع حتى هو مهرمس. وشوية ديال اللوز حتى هو مهرمس. نعم. صافي وكديري شوية ديال القرفه وشوية ديال السنيده. وكتخلطي الخليط كامل وكديري فوق هذيك الحشوه اللي فوق العجين اللي درتي في ليمون. اييه. صافي حتى كتكملي كديري الوسط حتى كتكملي وكتدخليهم يطيبوا. صافي فاش كيطيبوا كدهنيهم بال nappage ولا بال confiture، وديك الساعة راه كنقدمهم بالصحة والراحة. اكيد. نعم تبارك الله عليك، شكرا لك مريم، وتحية الناس ديال الرباط من خلالك.